مرت على الخفاش مليكة الفراش تطير بالجموع سعيا إلى الشموع فعطفت ومالت واستضحكت فقالت أزريت بالغرام يا عاشق الظلام صف لي الصديق الأسود الخامل المجرد قال سألت فيه أصدق واصفيه هو الصديق الوافي الكامل الأوصاف جواره أمان وسره كتمان وطرفه كليل إذا هف الخليل يحنو على العشاق يسمع للمشتاق وجملة المقال هو الحبيب الغالي فقالت الحمقاء وقولها استهزاء أين أبو المسك الخصي ذو الثمن المسترخص من صاحب الأمير الظاهر المنير إن عد في من أعرف أسمو به وأشرف إن عد في من أعرف أسمو به وأشرف وإن سئلت عنه وعن مكان منه أفاخر الأتراب وأنثني إعجابا فقال يا مليكة وربة الأريكة إن من الغرور ملامة المغرور فأعطني قفاك وامضي إلى الهلاك فتركته ساخرة وذهبت مفاخرة وبعد ساعة مضت من الزمان فانقضت مرت على الخفاش مليكة الفراش مرت على الخفاش مليكة الفراش ناقصة الأعضاء تشكو من الفناء فجاءها منهمكا يضحكه منها البكا قال ألم أقل لك هلكت أو لم تهلك رب صديق عبدي أبيض وجه الود يفديك كالرئيس بالنفس والنفيس وصاحب كالنور في الحسن والظهور معتكر الفؤاد مضيع الوداد جباله أشراك وقربه هلاك.